السلام عليكم. عودة ثانية في الليل في هذه المساء الجميل مع الرياح الثلجية. وشوفوا كيف يا جماعة الثلج إذا مو باين، ولكن نحاول نوضح لكم أكثر إن شاء الله في كيف الثلج. خلينا نشوف سوا. الرياح شوف في الممطار، والله رياح من جد، رياح يا رجل قوية من جد. عواصف ثلجية في وقت ومكان، عارف، مكان جميل، عارف. الأجواء اليوم مرة، عارف، الأجواء مرة اليوم إيش تكون هذه الأيام ثلجية زي ما أنتم شايفين، ثلجية جدا جدا. درجة الحرارة 30، درجة الحرارة حاليا 30%. شوف يعني البيوت، كيف البيوت زينوها في أعيادهم. شوف هذا البيت مثال كيف حاطين أنوار زي كده. شوف الشجرة هنا حاطين حق قوة البيت. شوف البيت هذا منور، عارف، فزي كده هم يعرف ايش يزينوا البيوت في اعيادهم. يكون في بيوت افضل. هذا البيت، شوف هذا البيت حاطين انوار كثيرة، عارف، شايفين هذا البيت حاطين انوار كثيرة. هذا البيت برضو حاطين انوار، عيادهم زي كده حطوا. كل البيوت كده، اغلب كل بيت تشوف كده، اغلب البيوت تشوف.